اللهم صل وسلم وبارك عليه آمين وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا الله. يا مجيب دعاء السائلين ويا قابل التائبين ويا راحم الضعفاء والفقراء واليتامى والمساكين آمين. اللهم اغفر لنا بفضلك أجمعين وتب وزكي واعفو من يكن له صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه آمين وعلى